هناك. ترى ولا ولا انا مزين ولا؟ اذا ابو جودة بخلي العالم تعترف على الواقف، انا بدي اخليك تعترف وانا على قاعد. ابو صافي، خلي ابو صافي ينفعك. ترى ولا؟ يا الله، هذا الزبون مسكر. هات قل لي شو بدها. لا لا صافي، هيك الواحد بيستقبل ضيوفه، هيك بيحكي واحد مع الضيوف. اخس. اخي اهلا وسهلا فيكم، قل لي نمان شو السيرة؟ والله ماني رايق ابنه. ليش ما رايق؟ اخي مو ظابطة معي. ايوه ليش مو ظابطة طبعا؟ لك نمس شو بدها؟ جاي نمسي عليك، مسي مسي. مسينا. مسينا نمسي. مسينا. مسينا صافي. مسينا. اخي مسيت ووصلت، الخلاصة شو بدك نمس؟ هو القصة نحن قلت انا العين ما بتعلى على الحاجة بحكي لك نمس. من تمك احلى يا كحلة. لا والله ما بحكي غير انت. يا اخي ما بدي انا. اللهم طولك يا روح، خلصوني بقى شو القصة لك نمس شو القصة؟ القصة انه جاي نسألك، هلا هي شو اسمه اجى عندك رجع على البيت هو هلا هون.